الا كنتي مزوجه وراجلك بدا كيقول لك غير ردي البال، الا كنتي مزوج ومراتك بدات كتقول لك غير رد البال. شنو بغيت نعني بغير؟ غير هز التليفون، اودي غير تفرج في ال match de foot، اودي غير خرج، اودي غير كول، اودي غير هنيني، اودي غير هنينا، اودي غير عطينا باتساع. الا مراتك حتى هي بدات كتقول لك هادشي رد البال، ça veut dire راه المشاكل عندك في le couple كاينين، الا ما فكيتيهمش الحالة ديالك غادي تدهور. الا مراتك حتى هي راجلك ولا كيقول لك لا غير سيري عند امك، صافي عا خرجي مع صحاباتك، صافي عا سافري وعطينا باتساع، وصافي ديري الفيلم وهنينا، ça veut dire que المشاكل راه بداو يبوانتو ton couple. علاش؟ حيت مني الواحد محدو كيبغيك ومحدو عزيزه عليه او لا عزيز عليك، محدو هو كيدير لازم باش يحول هذيك العلاقة ويصحح داكشي اللي ما فيهاش زوين ويقاد داكشي اللي ما زوينش. امتى كيبدا يقول لك غير؟ عرفوا راه déjà la personne بدات كتخلى شوية على العلاقة. donc نرد البال، نطلق ودني. الا سمعت راجلي كيقول غير بزاف، الا سمعت مراتي كتقول غير بزاف، نرد البال، نجلس نقول اودي واش كاين شي مشكل؟ علاش غير؟ نحيدو حنا نغير ونبدلوها بشي حويجه واحدة اخرى. Un grand big up امين زين الدين parce que c'est lui qui m'a inspirée. Bravo امين. كانت معكم ناهد رشاد، هذا هو، الله يحفظكم.